مرحبا بكم بقناة المملكة الإخبارية. والآن إلى العناوين. عاجل المنتخب المغربي النسوي داخل القاعة يتعرف على خصمه في نصف النهائي كأس إفريقيا. المنتخب الوطني المغربي لأقل من 20 سنة يبدأ مغامرته القارية في كأس إفريقيا مصر 2025 بعد غيابه شهرين عن الملاعب. إصابة جديدة تضرب زكريا أبو خلال، والآن إلى التفاصيل. يواصل المنتخب الوطني المغربي النسوي لكرة القدم داخل القاعة مشواره في بطولة كأس أفريقيا التي تقام حاليا بالمغرب، حيث سيواجه منتخب تنزانيا في مباراة نصف النهائي. وفي نصف النهائي الثاني سيلتقي منتخب أنغولا والكاميرون لتحديد الطرف الآخر للنهائي. وكان الفريق الوطني قد حجز مقعده في المربع الذهبي بعد تصدره للمجموعة الأولى برصيد 6 نقاط إثر تحقيق انتصارين كبيرين، الأول أمام منتخب ناميبيا بنتيجة 8-1، والثاني على حساب منتخب الكاميرون بنتيجة 7-1. دابا الخوت وجهة النظر ديالي على هذا الخبر. الصراحة المنتخب الوطني المغربي النسوي لكرة القدم داخل القاعة كيأكد مرة أخرى أنه قوة صاعدة في الساحة الإفريقية، تصدر المجموعة بالعلامة الكاملة وبنتائج ثقيلة. كيورينا على أن البنات مركزات وباغية يحققوا اللقب فوق أرض الوطن والأول ليهم. دابا الماتش ضد تنزانيا في النصف النهائي غيكون اختبار حقيقي، خصوصا ان مباراه المربع الذهبي ديما كتكون فيها المفاجات وكتلعب على جزئيات بسيطه بزاف، ولكن بالروح اللي كيبان بها هذا المنتخب عندنا الثقه الكبيره انهم يكملوا المسيره حتى النهائي ان شاء الله ويديو اللقب، علاش لا. دابا السؤال لكم، بغيتك تقول لي واش متفائلين ان المنتخب النسوي يجيب اللقب هذا العام ان شاء الله؟ خليونا الاراء ديالكم في التعليق باش نناقشوها. المنتخب المغربي لأقل من 20 سنة يبدأ مغامرته القارية في كأس إفريقيا للأمم مصر 2025. تنطلق اليوم الأحد 27 أبريل مباراة بطولة كأس إفريقيا لأقل من 20 سنة بمباراة الافتتاح، حيث سيلتقي منتخب مصر بنظيره منتخب جنوب إفريقيا في حدود الساعة 7 مساء على أرضية استاد القاهرة الدولي، وهي البطولة التي ستستمر إلى غاية 18 ماي 2025. وفي هذا الصدد يستعد المنتخب المغربي لأقل من 20 سنة لدخول غمار هذه المنافسة لتحقيق لقب قاري جديد خلال ولاية السيد فوزي القجع رئيس الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم. وسيخوض الأشبال مباريات قوية في دور المجموعة ضمن المجموعة الثانية جروب بي، حيث واجه منتخب كينيا وتونس ونيجيريا وفق البرنامج التالي. برنامج المنتخب الوطني المغربي: المباراة الأولى 1 ماي كينيا ضد المغرب في الساعة 9 مساء بتوقيت المغرب. 4 ماي المغرب نيجيريا 9 مساء. 7 ماي تونس المغرب في الساعة 6 مساء. وتعول الجماهير المغربية على الأشبال من أجل أداء مشرف، خاصة في ظل المستوى المميز الذي أصبحت تقدمه المنتخبات الوطنية بجميع فئتها. دابا الخوت وجهة النظر ديالي على هذا الخبر. كنشوفوا ان المنتخب المغربي الاقل من 20 سنه كيستعد لخوض اول مباراه له بطوله كاس افريقيا ضد منتخب كينيا ضمن مجموعه تضم ايضا تونس ونيجيريا. بعد معسكر تدريبي مكثف في المغرب انتقل الفريق الى القاهره للتحضير بشكل افضل. المنتظر منه انه يحقق من هذا المنتخب بدايه قويه كتعزز من المعنويات ديال اللاعبين وتمنحهم دفعه نحو التاهل للادوار النهائيه. السؤال لكم، شني كتشوفوا في حظوظ المنتخب الوطني في هذه البطولة؟ واش كتوقعوا انهم يبداو بقوة ويحققوا نتائج جيدة ويفوزوا باللقب ان شاء الله؟ خلونا الاراء ديالكم في التعليق باش نناقشوها. كشفت تقارير إعلامية فرنسية أن الدولي المغربي زكريا أبو خلال تعرض لإصابة جديدة خلال تدريبات فريقه تولوز استعدادا لمواجهة نانت، ما أدى إلى استبعاده من القائمة المدعوة للمشاركة في مباراة اليوم عن الجولة 31. وأكدت صحيفة ليكيب الفرنسية أن شبح الإصابة عاد لملاحقة زكريا أبو خلال مع تولوز، خصوصا وأنه عاد إلى الملعب الأسبوع الماضي فقط بعد غياب دام قرابة شهرين بسبب الإصابة، حيث شارك في 20 دقيقة في مباراة فريق تولوز ضد ريمس. ويأمل الجهاز الفني للفريق أن تكون إصابة أبو خلال غير خطيرة وأن يعود بسرعة للمنافسة في انتظار الكشف عن التفاصيل الدقيقة لحالته وما إذا كانت ستستدعي غيابا جديدا عن الملعب. وتعد هذه الإصابة اختبارا آخر لأبو خلال الذي يسعى لإثبات نفسه في الدوري الفرنسي، خاصة بعد أن قدم أداء مميزا جدا في بداية الموسم قبل تعرضه للإصابة. وشارك أبو خلال في 25 مباراة مع تولوز هذا الموسم، سجل خلال 7 أهداف وساهم ب4 تمريرات حاسمة.
دابا وجهة النظر ديالي على خبر إصابة أبو خلال، كنشوفوا أن الإصابة ديال الدولي المغربي زكريا أبو خلال أثناء التدريبات فريق تولوز اللي كانوا كيستعدوا لمباراة نانس في الدوري الفرنسي أدى إلى الاستبعاد ديالو من التشكيلة للمشاركة في اللقاء اليوم. وهاد الإصابة كتجي بعد العودة ديالو للملاعب في الأسبوع الماضي، فقط بعد الغياب اللي كان قبل، اللي كنظن أنه قرابة واحد شهرين كان غاب على الملاعب. الفريق كيتأمل أنه إصابة تكون ديال أبو خلال. دابا وجهة النظر ديالي على خبر إصابة أبو خلال، كنشوفوا أن زكريا أبو خلال تعرض لإصابة جديدة في تدريبات فريقه تولوز اللي خلاته ما يقدرش يشارك في مباراة نانت في الدوري الفرنسي. هاد الإصابة الجاية بعدما رجع للملاعب غير الأسبوع اللي فات من بعد ما غياب شهرين بسبب إصابة سابقة. الفريق كيتمنى تكون الإصابة خفيفة ويرجع بسرعة للعب. الظاهر أن الإصابات ديال أبو خلال ولاو تحدي كبير ليه، خصوصا من بعد ما بدا موسم بشكل ممتاز. واش كتظنوا أن هذه الإصابات غادي تأثر على مستقبله في الدوري الفرنسي، وممكن يرجع بنفس القوة اللي بدا بها الموسم؟ خليونا الآراء ديالكم في التعليق باش نناقشوها. نهضة بركان يتطلع لتكرار تفوقه على قسنطينة في إياب نصف النهائي كأس الكونفدرالية. يسعى فريق نهضة بركان المغربي إلى استعادة لقب كأس الكونفدرالية الإفريقية لكرة القدم حينما يحل ضيفا على شباب قسنطينة الجزائري غدا الأحد في إياب الدور قبل النهائي من البطولة. وفي اليوم ذاته سيلتقي سيتول الجنوب الإفريقي وسيمبا التنزاني في جنوب إفريقيا في المباراة الثانية. وحقق نهضة بركان فوزا كبيرا برباعية نظيفة في المباراة التي أقيمت على ملعبها الأسبوع الماضي، بينما حقق سيمبا التنزاني فوزا غير مطمئن بهدف نظيف فقط. وسيكون نهضة بركان في مهمة سهلة نسبيا حين يحل ضيفا على الفريق الجزائري رغم الأجواء الساخنة التي تشهدها مباريات الفرق الجزائرية والمغربية. وتوج نهضة بركان بلقب الكونفدرالية الإفريقية مرتين عام 2020 و 2022، وحل وصيفا في نسختي 2019 و 2024، بمعنى أنه تواجد في نهائي البطولة 4 مرات في آخر 6 نسخ، وعلى أعتاب تحقيق رقم قياسي بالتواجد للمرة الخامسة في آخر 7 بطولات. ويعيش فريق نهضة بركان المغربي حالة من التوهج الكروي بعد أن نجح التونسي معين الشعباني في قيادته لتحقيق لقب الدوري المغربي لأول مرة في تاريخه قبل نهايته. وصلت بعثة نهضة بركان إلى مطار محمد بوضياف بقسنطينة أول أمس الجمعة قبل المباراة التي ستقام على ملعب الشهيد حملاوي بيومين فقط. وحرص التونسي معين الشعباني المدير الفني على التأكيد للاعبيه أن التأهل لم يحسم بعد، وأن كرة القدم فيها كل شيء وارد، ولذا يجب عليهم الحذر والعمل على تسجيل هدف مبكر يزيد الضغط على صاحب الأرض ويمنحه الرياحية لفريقه. وكذا الشعباني أن شباب قسنطينة ليس بالفريق السهل، وسيعمل